نزور يا بابا، ونجيك نزور يا بابا. صباح الخير يا بنات، ان شاء الله تكونوا بألف خير. انا عاودت وليتكم بوصفه جديدة. كما يقولوا ما كاش وحده فيكم ما تعرفش دير مقارون يا البنات، بصح هاد المقارون على طريقه تونسية كما نقولوا حنايا يا البنات، كليتها في تونس روعه روعه. شوفوا هاد المقارون تاع les cubes، mini cubes، c'est des cubes ولا كما نقولوا حنا c'est des tubes، voilà. وشنو يجيو شوية صغار كيما نقولوا يا البنات، voilà. انا شريت هديه تاع عمر، تعجبني بزاف les pâtes تاعها، تجيبني شوية، تجي شوية بنينه على الاخرين وما تعجنش، voilà. انتيا ما طيبيهاش، طيبيها 8 minutes ولا تغليها، ندير لها شوية زيت وشوية ملح كيما يقولوا، voilà. اني وجدت مع عندي هنايا ثلاث حبات طوماطيش قشرتهم يا البنات. انا الطوماطيش toujours نحبها مقشره، ما نحبش نكون ناكل في المقارون ويجيني القشور في فمي. من جهة اخرى يا البنات، اني موجده هنايا نص حبه بصل مع الثوم، مع سنينات تاع الثوم. هنا عندي viande hachée، راه كيما نقولوا تحبي تاع الدند ولا تحبي تاع الدجاج كيما تحبي، voilà. هنا عندي الهريسه، voilà، هادية كيما نقولوا هريسه، ندير شوية برك منها، bon ندير كامل هادي. على كل حال ديري مغرفه كامل، اللي ما يحبش الحار ما يديرهاش، voilà. عندي طوماطيش هنايا تاع ال conserve كيما نقولوا، وهنا عندي زيت الزيتون. دوكا واش ندير؟ نرحي الاخر تاعي، نرحي البصل تاعي والثوم bien كيما نقولوا، ندير الزيت في la cocotte ديالي ونرحي الميكسي الاخر الطوماطيش تاعي، ونبدا نحط، نبدا بالبصل ونولي ال viande hachée تاعي نديكونجليها مع البصل والزيت والفلفل الكحل والملح، voilà. بعد ما طيب لي كامل كيما نقولوا حنايا يدوب لي البصل تاعي وكامل، نزيد ميكسي طوماطيش ونزيدها معاها، ونزيد مغرفه تاع ال conserve، ونزيد معاها يا البنات شوية اعشاب برية، ونزيد تحبي الا عندك كيما نقولوا وريقه تاع الرند تاني، les pâtes بزاف يحبوا الرند ويحبوا الزعتره. كيما نقولوا حنايا. و la sauce تاعك ديري لها غير كاس كبير هكذايا، نقولوا un verre d'eau كيما نقولوا قدن هكايا. ديري كاس ماء كبير يكون كيما نقولوا يكون شوية دافي، وخلي la sauce تاعك تميجوتي كيما نقولوا حنايا. و les pâtes تاعك en même temps كي طيبي فيهم، راني نغلي في الماء باش نطيبهم، ندير غير الزيت وشوية ملح، نطيبهم على كيما نقولوا 8 دقائق maximum 10 minutes، نحيهم ونشللهم بشوية ماء باش يحبس كيما نقولوا باش تحبس الطياب، ما يكملش طيب الاخر المقارون تاعك، ما تزيدش تكمل الطياب في الماء هذاك السخون، صافي ديري لها الماء بارد شليها، même temps يتنحى لها هذاك الاخر النشا اللي يجي فيها. من بعد ديري لها، بعد ما تنحي المقارون تاعك قلت لك ديري لها مغرفه زبدة ولا مغرفه زيت وحركيها باش ما تقعدلكش عجينه كيما نقولوا وحده كيما نقولوا. وبعد ما طيب la sauce تاعك تلقيها عاقده، تجيك ما شاء الله، تجيك بنه فن فن يا البنات. ترمي المقارون تاعك وتخليها تميجوتي شوية، حركيها 2 ولا 3 دقائق ولا حتى تدخلها هذيك la sauce، وطفي عليها وبالصحه وراحة. ودوك نشارككم la البنات في هاد القديره راني دايرة فيها كما نقولوا الماء سخون. بعد ما سخن لي الماء درت شوية مغرفه زيت ودرت الملح وراني رميت les pâtes تاعي، voilà. هاوليك les pâtes تاعي، les tubes هادوما les mini tubes، parce que كاين اللي يجيو طوال عليهم. نخليهم دوكا واحد 10 minutes ولا يطيبوا ونعاود نصفي à petit feu. شوفوا واش راني دايرة، راني دايرة الزيت هو الاولاني ودايره ميكسيت هذاك البصل والثوم، كيما نقولوا هاوليك، voilà، ميكسيت البصل والثوم راني دايراتو، هذا فلفل كحل وهدايا هذه هريسه وهدايا كركم، voilà، وهذا فلفل كحل وهذا عكري. مازال لي طوماطيش تاع الباطا وطوماطيش راني رحيتها تاع كيما نقولوا حنايا طوماطيش تاع الحبة راني رحيتها، مازال باش نديرها. نخلي قبل البصل تاعي كيما نقولوا يدوب bien كيما نقولوا هنايا في الاخر مع الزيت وكامل، après باش ندير la sauce tomate ونزيد ندير ونزيد دوكا نحط معاه الدجاج. حبيتي ديري الدجاج ولا الدند، l'essentiel يكون حبيتي ديريه en boulettes ولا حبيتي ديريه كيما نقولوا حنا هكاك مرحي، voilà، كيما تحبي au choix. البنات هاد les cubes يطولوا شوية كيما يقولوا باش يطيبوا. Voilà، لازم حتى تمسيهم بيدك تشوفي كيما يقولوا لا طابو. طيبوهم مليح parce que انا ما نحبش هذوك اللي يغزغزوا، وما طيبوهمش ثاني كيما يقولوا حتى يذوبوا يوليو روينه. Voilà البنات، la sauce تاعي راهي تتقلى مع le morceau تاع الدجاج تاعي ولا la dinde ولا واش حبيتو ديرو، راه en même temps يديكونجلا. Voilà، puisque j'avais un gros morceau درت به la semaine passée، كان بزاف عندي، درت به les spaghettis la semaine passée de cette façon، mais vraiment c'est une merveille. والله العظيم يا البنات ديروها، جربوها، ما خسرتو والو. بالك كل وحده كيفاش مولفه دير les pâtes وكامل، هي la base تاعهم c'est توم والاخر والطوماطيش تاع الحب والطوماطيش تاع الباطا. En fait انا مازال ما درتش la tomate conserve هذيك، mais البنات شغل on évite، ولا غير كي يكون عندك تاع واسمو تاع كيما نقولوا حنايا تاع الحب، ولا y a pas mieux. شوفوا دوكا، شوفوا la sauce برك كيفاش راهي تجمر. مازال ما درت لهاش طوماطيش تاع الباطا، مازال ما درت لهاش طوماطيش هادية. Les pâtes تاعي voilà هام ليك presque رايحين يطيبوا. Voilà، انا حتى نمسهم يا البنات باش نعرف الا طابو ولا لا لا. Voilà، نمس وحده هكايا نشوف الا كيما نقولوا حنايا طريه، صافي مليحه، باش هي خاطر ما تكملش يعني طياب في الاخر، تشرب برك la sauce يا البنات. C'est pour ça شغل نطيبها، لازم تكون vraiment صح طيبة ماشي يابسه. انا ما نحبش les pâtes يابسين، ما نكذبش عليكم يا البنات، نحب حاجة ناكلها هكايا شغل كيما نقولوا طرية ماشي يابسة وماشي عجينه bien sûr. La sauce تاعي راهي تتجمر، وشوفوا يا البنات شحال شابه هاد الطوماطيش. ما راش نقول لكم واش من marque، بصح ولا غير طوماطيش، شوفوا شحال حمراء يا البنات. Voilà، وشوفوا لاخر تاعي، le morceau تاعي تاع الدجاج راهي كونجلا غير بالعقل. هاي نقص له، درت النار à petit feu وراني نحرك en même temps، ما تخليوهاش تحرق لكم، puisque تعرفوا يا البنات الثوم بالخف تتحرق، mais كي يكونوا مخلطين كامل معاها les épices وكامل يا البنات، surtout كي درت لها الهريسه، قسم بالله غير واحد la sauce vraiment والله العظيم غير بنه بنه وواحد الريحه، والله ما نحكي لكم يا البنات، قسما بالله غير واحد الريحة غير vraiment واش نقول لكم، un vrai délice، un vrai délice، surtout عشاق les macaronis، كيما نقولوا عشاق les pâtes، ما كاش اللي ما يحبهمش. على كل حال هما ماشي ملاح بزاف كيما نقولوا، خلينا نديرهم personnellement نديرهم غير une fois par semaine. Voilà، دوكا هايلك نخلي الطوماطيش تاعي يا البنات باش نحلها القروصيه، خلوها مليح مليح كيما نقولوا تتقلى bien مع الهريسه هذيك، نحلها كامل الاخر. لا حبيتو ديروا لها فتيت السكر كيما يقولوا ديروا لها باش ما تجيكمش، انا ما ندير لهاش يا البنات puisque على بالي بلي ما راحش تجيني قارصه، puisque من بعد ندير الماء فيها. Voilà، انا l'essentiel ان نقعد نحرك فيها كامل هكا مليح، نحرك فيها باش تقلى مليح وتتخلط لي bien la sauce هذيك. Voilà، لو كان ندير طوماطيش تاع الباطا يا البنات ماحش نديرها كامل، حندير juste la moitié parce que بزاف. هنا راني دايرة البنات pour la viande hachée، اللي عنده كيما يقولوا يدير تاع واسمو تاع اللحم، c'est bien sûr تجي بنينه، بصح والله صدقوني انايا موالفه نديرها بلا، نديرها كي يكون عندي نشري تاع كيما نقولوا تاع اللحم شي كش 50,000 ولا يجيونا des boules هكايا ثلاثة ثلاثة ولا، وكي ما يكونش عندي ولا نرحي الدجاج، عندي صدر تاع الدجاج ولا نرحيه انايا. Même يا البنات ما عندكمش الاخر كيما يقولوا يا بنات كاين تاويل دوكا، فهمتوني، تما تقدري ترحيه. Voilà، في هدايا ال hachoir اللي نرحي فيه البصل والاخر ولا غير يرحي très très bien يا البنات. Voilà، انا ما كاش يا البنات، شريت انايا الرند باش نديرو، حطيته هنايا تحت ال potager، ما نعرف شكون اللي عن بالو حشيشه ولا ما على باليش انايا. رماولي دا صافي، والله غير ما عندي الرنده، مانيش دايرة l'essentiel. شوفوا شحال جات épaisse. هاي ليك la sauce ديالي. شوفوا يا البنات كيفاش تجيكم عاقده هكذايا. نخليها دوكا ت mijoter شوية puisque ما عندي ما يطيب، كلش راهو voilà، كلش راه طايب كيما يقولوا، غير تشد روحها شوية كيما يقولوا. هاي لك، شوفوا شحال elle est épaisse. ديروها هكا، نديروها شورورو يا البنات، بلا قوة تعيشوا. les pâtes تاعي راهم طايبين، voilà راني صفيتهم. شوفوا يا البنات، دوقوا حبه هكايا، دوقوا حبه تلقاوها بلي طرية، تجي بنينه يا البنات. راني دايرت لها مغرفه برك تاع الزيت. شوفوا، voilà، دوكا راح ندير لها شوية زبدة باش يجي le bon goût هذاك، سمحوا. voilà يا بنات، هاي ليك راني درت شوية مغرفه كيما نقولوا تاع الزبده. قعدي دخلي وخرجي فيها هكايا باش تذوب لك، ما تجيكش في جهة واحده. voilà، حبطيها كامل حتى لتحت وقعدي تخلطي حتى تذوب لك المغرفه تاعك تاع الزبده. voilà، دخلي في وسطها كامل هكايا باش les pâtes تاوعك كامل تلحقهم الزبدة من تحت، باش يقعدوا مزربعين كي ديريهم في la sauce. فهمتوا يا البنات؟ voilà، هاي اللي كيذوب لي غير بشويه، نقعد نتبع فيها هذيك المغرفه. هاهم ليك يا البنات كامل، ديروا كامل هكا ب cette façon. انا شللتها يا البنات، شللتها بالماء بارد باش ما تكملش طياب. شوفوا هذه ماشي تاع لي يا البنات، ماشي اللي كيما نقولوا حنا اللي تذوب بالخف، ماشي ديك المقارون اللي تذوب بالخف. شهيتكم في الجنة يا البنات، والله العظيم واحد la sauce واحد المقارون يا البنات، اقسم بالله غير شوفوا انا نحب ناكلها ب la fourchette، ما نكذبش عليكم، كامل les pâtes نحب ناكلهم ب la fourchette، كيما le riz، كيما كامل les pâtes نحب ناكلهم بالاخر ب la fourchette. ما نحبش نحس روحي كي ناكل بالمغرف، نحس روحي يعني ناكل في الطعام. فهمتوا يا البنات؟ سمحوا لي نحي هاد les ciseaux، قطعت بيهم الاخر، قطعت بيهم الاخر sachet تاع les pâtes. voilà، انا راني دايرة يا البنات، voilà شوفوا راني دايرة les ciseaux هنايا والاخر les couteaux كامل. voilà صافي يا البنات، حركوها bien. en même temps la sauce تاعي راهي ت mijoter، دوك نوريها لكم ونرميها في la sauce ونخليها تشرب شوية ديك la sauce، تدخل كامل في وسطها. voilà، ونكف نوريها لكم في صحن التقديم. voilà يا البنات، شوفوا راني درتها داخل la sauce. شوفوا ديك la sauce العزيزة يا البنات، الله الله. شوفوا راني حنخلطها كامل. راني درت بهاد presque la spatule، هاد la cuillère هادية باش نطلع كامل la viande hachée هذيك و la sauce من فوق. voilà كيما راكم تشوفوا، حركوها bien يا البنات. هاي ليك نحرك فيها bien يا البنات. شوفوا يا البنات، قربي غير بنا بنا بنا، قسما بالله غير بنا. حركوها مليح يا البنات باش كامل المقارون تاعكم تدخل la viande hachée هذيك في les cubes هذيك. voilà، وزيد نطلع la viande hachée هذيك اللي هاي من فوق. راني عندي شوية هنايا ما دابتليش. voilà نزيد ندوبها bien. والله يا البنات شوفوا بمقادير كيما نقولوا موجودة في كل بيت، زعما ماشي لازم كيما نقولوا لازم شغل تخسري بزاف دراهم ولا، والله غير بحاجة قليله ديري حاجة بنا. والله غير شوفي الصح كامل في الطياب، كي تكوني تعرفي طيبي الحاجة تجيبيها سوبر. والله العظيم يا البنات شوفوا شحال تجي بنينه، كذب عليك الماكلة البنينه تكل وحدها. وشوفوا والله يا البنات غير les spaghettis اللي درتهم قسما بالله يا البنات غير واش نقول لكم، الحمد لله يا ربي. شغل الماكلة كيما نقولوا الحمد لله، شغل زعما jamais درت حاجة هكايا وشغل وتكبروا عليها ولا، parce que كيما نقولوا رانا نتعبوا عليها نعمه ربي، وماشي مليح واحد يتكبر على نعمه ربي. ومليح نربيو ولادنا على القناعة، وكيما نقولوا نهار اللوبيا ونهار العدس ونهار كيما نقولوا المجمر والمحمر ونهار ناكلوا في الزنقة، وكل مرة كيما نقولوا. هذه هي يا البنات. شوفوا لي داك الفن. قولوا لي برك. ماشي هاوليك الطبق تاع المقارون ديالي. شوفوا يا البنات الفن، شوفوا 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 شوفوا، قسما بالله غير فن يا البنات. شوفوا دوكا خليته ي mijoter واحد 5 minutes ولا maximum 5 minutes باش ما تنشفلكش، puisque يا البنات من بعد تزيد كيما نقولوا تشرب، voilà، زيد تما كي تقعد في الاخر في الكوكوطه تزيد تشرب la sauce هذيك اللي قعدت. donc خليوها toujours هكايا تجي شوية مزربعه، voilà، وبالصحه والراحه. وديروا لي متابعه وكما نقولوا ولا بغيتو، وان شاء الله ديروا لي j'aime تاني ودخلوا للصفحه تاعي ودعموني باش نحط لكم. انا يا البنات والله غراني نتعب باش نصور لكم ونحط لكم، والله العظيم ونحط لكم كيما نقولوا الحاجة كيما نديرها ليا للدار، ما نزيد ما نقص. ولا كاش ما نسيت ولا toujours يا اخي في les commentaires نقول لكم كاش ما خصكم، ولا راني نجاوب كامل على التعليقات، لكن الدعم ناقص، على بها ما يوصلش يا البنات ما يوصلش. دعموني باش يوصلكم كل جديد، وفعلوا الجرس، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وشهية طيبة. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا ونجيك نزور يا.